السلام عليكم. أحد المواضيع المعقدة واللي يحتاج كل واحد يعرفها هي ما يسمى ببيوع السلع الدولية أو بيوع السلع في الأسواق الدولية. وهذه بيوع تتم في أسواق السلع المنظمة، وتكون أحيانا في أوروبا أو في شرق آسيا وغيرها من الأماكن. تشرف عليها هيئات متخصصة من خلال متخصصين، وهذين ينسقون بين طلبات البيع وطلبات الشراء. وفي عقود تستخدم في هذه العمليات، احيانا تكون او غالبا تكون عقود نمطيه تشتمل على شروط ومواصفات مختلفه، وفيها ايضا النص على زمن التسليم ومكان الاستلام. لها انواع كثيره، من اهمها اللي هي السبوت اولا، اللي هي العقود الحاله، وهي البيوع اللي تعني التسليم والتسلم الفوري، وممكن يتاخر التسليم ليوم او يومين بحسب الاجازات الاسبوعيه. تتنفذ خطوات هذه العملية أن البنك يشتري سلعة من السوق الدولية عن طريق وكيل اللي هو الإيجنت، وهذا الإيجنت يسلم البنك وثائق السلعة، وتكون طبعا سلعة موجودة وحقيقية ومعترف فيها. النقطة الثانية أو الخطوة الثانية، البنك يبيع هذه السلعة على طرف آخر، وغالبا راح يكون بنك، عن طريق نفس الوكيل بسعر يكون أكثر، لأن هي عملية مرابحة، وبعدين يتم سداد الثمن دي إما مؤجلا أو عن طريق أقساط. الخطوة الأخيرة، البنك ذي الأخير يسدد الأقساط لصالح البنك. شنو حكم الشرعي حق هذه المعاملة أو بيوع الحال أو بيوع السبوت؟ الأصل فيها الجواز، لكن فيها شروط معينة. أول شيء لازم تكون البضاعة ذي موجودة وحقيقية، لازم تكون في لها وثائق على الأقل، مو بشرط أن يستلمها الزبون، لكن ممكن أنه هو يستلم ما يثبت وجود هذه البضاعة من وثائق وغيرها. لكن ما يجوز شرعا أني أنا أمنع المشتري أنه هو يستلم البضاعة، ولا تكون عملية صورية. لازم بعد يكون الثمن حال، يعني نقدا وفي أسرع وقت ممكن يتأجل يوم أو يومين في حالة الضرورة، لكن الأصل أنه يكون في نفس الوقت. النوع الثاني من البيوع هي بيوع الآجلة، يسمونها الفورورد، وهذه هي عقود مؤجلة البدلين، فيها تأجيل للسلعة وفيها تأجيل في نفس الوقت للمبلغ المستلم، وتترتب آثارها بتاريخ محدد في المستقبل، وممكن تنتهي بالاستلام والتسليم للسلعة والمبلغ في تاريخ لكن يكون مؤجل. وهذه العقود غير منظمة في الأسواق العالمية. في لها صور كثيرة، أهمها أن تكون السلعة ذي موصوفة في الذمة، سلعة غير جاهزة، والثمن نفس الوقت يكون مؤجل. النقطة الثانية أن تكون السلعة معينة أحيانا، ولكن اشترط تأجيل تسليمها مع تأجيل الثمن، وهني المشكلة اللي فيها. وطبعا هذه النوع من أنواع البيوع غير جائز باتفاق العلماء. النوع الثالث بيوع المستقبليات أو الفيوتشر، وهذه هي ترتب آثارها في المستقبل، وتنتهي أحيانا بالمقاصة بين الطرفين أو من خلال التسوية النقدية، ونادرا ما تنتهي بالاستلام والتسلم الفعلي للسلعة والثمن. وهذه بعكس اللي قبلها هي عقود منظمة في السوق الدولية، لكن بعد نفس الوقت مشكلتها أنها هي مؤجلة للبدلين، وبالتالي عقود غير جائزة. طيب، شنو هي أهم تطبيقات البيوع أو بيوع السلع الدولية الشرعية في البنوك الإسلامية؟ في هناك تطبيقات كثيرة، أشهرها ما يسمى بالوكالة أو الوكالة بالاستثمار. يكون البنك فيها إما موكل أو وكيل البنوك الثانية، وتكون بطريقتين، إما عن طريق الوكالة بالاستثمار مع تحديد أجرة الوكالة بمبلغ مقطوع أو بنسبة من مبلغ السلعة، أو أن تكون فيها وكالة مع شراء البنك نفسه لهذه البضاعة وبيعها بعدين لطرف ثالث، ويستلم المبلغ ويسلم الربح حق البنك الآخر حسب الاتفاق. النوع الثاني من البيوع الشرعية هي بيوع مرابحات السلع الدولية، والبنك يكون فيها وكيل أيضا، لكن في طريقة تختلف، بحيث أنه يتاجر في السلع بس، وكيل لشراء وبيع السلع، إما أنه يشتري لصالح الزبون ويبيعها عنه، أو أنه يشتريها لصالحه، ويسمونها البعض يطلق عليها المرابحة العكسية، وبعد ما يبيع البنك هذه السلعة يستلم الربح ويوزع بينه وبين الزبون، أو يعطي كله لصالح الزبون اللي هو البنك الآخر. النوع الثالث من أنواع البيوع الجائزة أو اللي تطبقها بعض البنوك الإسلامية هي اللي تكون عن طريق المضاربة، بحيث أن تكون علاقة تعاقدية أو شركة بين البنك والبنك الثاني على المضاربة في السلع أو مضاربة في أي مشروع من المشاريع، والربح يكون بحسب المتفق عليه، والخسارة تكون على رب المال. النوع الأخير هو التورق، وهو البنك يشتري سلعة بثمن يكون ثمن الحال السبوت، وبعدين يبيع هذه السلعة على
الزبون بثمن مؤجل، أو يشتريها لصالح الزبون عن طريق الوكالة وبعدين يبيعها إلى الغير اللي هو طرف ثالث يكون في السوق الدولية ويستلم الثمن وبعدين يبيعها مباشرة لصالح طرف آخر، ويكون غرضها طبعا هو الحصول على السيولة. يعطيكم العافية ونشوفكم إن شاء الله في الحلقة الجاية.